سلام الكبيدات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ اليوم ان شاء الله جيت نهضر لكم على المسلسل ديالنا الشيق والرائع اللي دارت الدور ديال البطوله ديالو. الفنانه الجميله ديالنا الزوينه، الفنانه اللي دخلت القلوب ديال المغاربه من جميع الابواب. الفنانه اللي عرفناها بالسلسله الشيقه ديال الشعيبيه، وعادت لينا في المسلسل المكتوب وقدمت لنا الشيخة حليمة وأحسنت الأداء. الفنانة اللي تنتفرجوا فيها وحنا كنضحكوا وتألمنا معاها، بكينا معاها. حسينا بالحسرة ديالها على بنتها اللي تبنات، لأن تيقول لك المربي أكثر من الوالد. الصراحة الشخصية حليمة شخصية زوينة، وأنا بالعكس تعاطفت معاها كمتفرجة، تعاطفت معاها. وشفنا الفنانة هند جبارة اللي قدمت واحد الدور زوين بزاف، اللي قدمت الدور ديال هند. الصراحة الأداء ديالها كان زوين بزاف، كان رائع وفي مستوى. ولهذا المسلسل داز بواحد الحلة جميلة بزاف، واحد الحلة رمضانية اللي داز فيها مسلسل زوين بامتياز. حقق مشاهدات عالية، مشاهدات اللي فاقت التخيل ديال المنتج وديال المخرج. صراحة كان أداء زوين بزاف. الفنانة الكبيرة ديالنا دنيا بوطازو، شفنا الصرخة ديالها، شفنا بكينا معاها. بكينا معاها أول ما كتبكي على بنتها، يعني قلوب المغاربة كاملين كانوا معاها. حسينا بها، حسينا بالانكسار ديالها، حسينا بالتهريسة ديالها، حسينا بالحزن ديالها على بنتها اللي بعدات عليها. صراحة هاد الشخصية ديال حليمة كانت زوينة بزاف، ونتمنى نشوفوها العام الجاي كيف ما تعودنا على هاد الشخصية قوية، كتعرف تدافع على راسها، كتعرف ترد بنادم لبلاصتو. هذه هي الشيخة حليمة، هي هاد الشخصية اللي زوينة بزاف. صراحة شفنا الفنانة ديالنا دنيا بوطازوط اللي كانت كتبكي في الكواليس. شفنا يعني تأثرات بالشخصية ديال حليمة بزاف، تأثرت بها وعشت معاها، لأنها صراحة قصة زوينة بزاف، قصة اللي بهرات القلوب ديال المغاربة. كنتمنى وان شاء الله في 2023 نشوفوا ان شاء الله الشخصية ديال حليمة بحلة جديدة، ونشوفوها في نفس القوة وفي نفس يعني تقدم لنا الدور بنفس الجودة وبنفس المعايير. لأن صراحة الفنانة دنيا بوطازوط واتاها الدور بزاف، لأن يعني مثلات واحد الدور اللي واحد السيدة حنينة بزاف وفي نفس الوقت قاصحة. شفنا الصرامة ديالها اللي كانت مع هند، وفي نفس الوقت كتحن عليها، يعني في نفس الوقت هي القلب الوحيد اللي كيبغي هند. شفنا كيفاش تعاملت مع عائلة المعطاوي، تعاملت معاهم بواحد الشخصية اللي خصني ندافع على راسي، الا ما دافعتش على راسي غادي ياكلوني. شفنا الشخصيه ديال حليمه باللي كتبغي تدافع على بنتها، كتدافع عليها بواحد الشراسه، كتدافع عليها بواحد الشراسه فيها الحب، وفيها يعني ما تقربوش لبنتي، بنتي خط احمر. صراحه اللي كانت شخصيه زوينه كأي مرأة مغربيه. ربات بنتها هند، رباتها مزيان، رباتها قراتها علماتها، يعني بغات لها غير الحاجه الزوينه، واخا هي متبنياها ماشي البنت ديالها، ولكن رباتها واحسنت التربيه ديالها. بغات لها غير الحوايج الزوينين، ما بغاتش لها شي حاجه خايبه. شفناها باللي دافعات على هند، على الحبيب ديالها اللي كان في الاول اللي هو يوسف. صراحه شفنا يعني عذرناها لانها ام، لان اي ام ما كتبغيش بنتها
تاخد شي حاجه خايبه، ما كتبغيش بنتها دي شي واحد اللي تيكون يعني غادي يكرفصها في حياتها. ماشي الفقر ماشي عيب، ولكن اللي عيب ان الانسان ما تيكونش قاد على المسؤوليه. هذا هو اللي عيب البنات. شفنا هند اول ما لحت راسها في لابيسين، بلي تلحت في لابيسين وبغات تنتحر. شفنا الشيخه حليمه جات بواحد الحرقه بواحد الجهد اللي تلاحت، ما عقلتش على راسها نهائيا. تلاحت وعنقت بنتها وبركات كتبكي معاها. في الحقيقه هند ما لقات حتى شي واحد، لقات غير الشيخه حليمه هي اللي لقات. ما لقات حتى شي واحد اللي غادي يحن عليها، لان اصلا حتى شي واحد ما كيبغيها من غير الام ديالها بالتبني. صراحه هاد القصه زوينه بزاف. هاد القصه كتعلمنا ان تكون الصراحه من البدايه حتى للنهايه. ما يكونش الغدر، وما يكونش ما نخبيوش بزاف د الحوايج على ولادنا، ما نخبيوهمش. كيف ما شفنا الباتول والمكر ديالها، المكر اللي مخبي في الحوايج الزوينين، اللي مخبي في الوجه الزوين، اللي مخبي في البراءة، شفناه. بعد ما صيفطات الميلود انه تبعات ميلود جا من طاليان وبدات كدور به باش تفقس الشيخة حليمة. الصراحة اللي كان واحد شفنا راجل حليمة اللي هو ميلود جاي باغي يحل صفحة جديدة في الحاضر، ولكن نسى ما دار في الماضي. نسى ما دوز على الشيخة حليمة في الماضي. يعني داكشي اللي دوز عليها الشيخة حليمة ما قدراش تنساه، باقا حقدة على ميلود. ميلود اللي جا وجاب زهرة في ايديه اللي هي الزوجة ديالو، وجاب الولد ديالها اللي الشيخة حليمة اول ما شافتهم، يعني كيف ما كنقولوا بالدارجة المغربية، كحلات بالعمى. ميلود اللي الشيخة حليمة واخا داكشي كامل باقا كتعتبرو راجلها، باقا كتعتبرو هو بوات هند. صراحة الشيخة حليمة بينات لنا واحد الشخصية اللي زوينة بزاف، واحد المرأة بنخوتها، واحد المرأة اللي كتعرف شنو كدير، واحد المرأة اللي رجع لها الراجل ديالها وبغى يرجع كيف ما كان في الاول، ولكن هي الا حيدات صباط من رجليها ما كتعاودش تلبسو. هادي اللي ما كانش عارفها ميلود كان كيصحاب الشيخة حليمة انه واحد الطعم اللي ساهل. يعني مشيت غبرت وغادي نرجع وغنلقاها كيف ما هي، وغادي نلقى السيده اللي خليت هي اللي رجعت غادي نلقاها. يعني نسى راسو بين ما هادي راه الشيخه حليمه. ايوا البنات هذا ما كان، وهذه هي القصه ديال المسلسل ديالنا المكتوب، اللي كانت قصه جميله بزاف بهرات المغاربه. كنتمنى ان شاء الله انكم تتابعوني وديروا لي لايك باش نجيب لكم كل جديد ان شاء الله. خليت لكم الراحه البنات.